السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء العشرون يعني من دورة جيكويري للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا يعني كيفاش درنا لانسيرسيون بأجاكس في لاباز دو دوني، شفنا هنايا. فدابا يعني في هاد الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نديرو نافيشيو يعني لي دوني ديالنا هنايا في واحد الطابلو. فهاد لي دوني ولا هاد لي كونتاكت لي زدناهم، فخصنا يعني منين اجوتي شي كونتاكت يتافيشا يعني اون ميم طون عندي يعني في لا طابل. فمعرفتش كيفاش تسد anyway. فقلنا غادي نافيشيوه اون ميم طون يعني مني تافيشا فخصني هاد يعني هاد لي شون ديالي خواو يعني ما يبقاوش فما يبقاوش يعني عامرين فهمتيني. فخص يعني ما يبقاوش هكذا، خصهم يرجعوا للحالة ديالهم ولا ليطا ديالهم الانيسيال اللي هي الأولى اللي هي هاد يعني هكذا يولي. فغادي نشوفو يعني كيفاش نافيشيو هاد يعني كما قلنا نافيشيو لي كونتاكت ديالنا من بعد ما زدناهم. فنزيدو نديرو اجوتيو شي حد خور هنايا، جمال فاليدي كونتاكت اجوتي. فنجي لهنايا نشوف و ميم طون يعني ملي غادي ناجوتيو يعني داك لي كونتاكت غادي يكونو حداهم دي ليان ديال الموديفيكاسيون و ديال لا سوبريسيون ديال فاليداسيون ديال الموديفيكاسيون ديال السوبريسيون. فغادي نرجعو فاش تحت لاخر تسد. مفهمتش كيفاش هادشي تسد. فقلنا هذا الكود يعني القديم. دابا غادي نديرو الكود ديال يعني ديال لا ريكوبيراسيون ديال لي دوني. فغادي نزيد واحد الفيشي خور اللي هو فيشي PHP نسميه get contact.php. فمن فيه غادي يكون الكود PHP باش نريكوبيريهم. من بعد غادي يكون فيه غير الكود هو PHP. غادي نجي نفتح الفاليز هنايا ونخليها. فنعاود من بعد نرجع لها. دابا فين عندي هنا عندي في الكليك ديال البوطون. فغادي نجي هنايا غادي نزيد get contacts يعني غنريكوبيري لي كونتاكت. فغنزيد واحد الفونكسيون نسميها function get contact. الفانكشن get contact حتى هي غادي تكون كما شفنا من قبل. كنفتح يعني الروكات ديالي بأجاكس. فغادي نحدد الURL كما العادة اللي هو يعني غادي يبقى نفس الURL فقط غادي تبدل لاباج اللي هي هادي اللي نحيدو لاباج نبدلوها نردوها. دابا غادي نخدمو بلاباج اللي هي get contact.php. دابا ملي رديناها غادي نجي عندي التيب كما العادة. فالتيب كيف قلنا ملي كنريكوبيريو كنديرو get ملي كنصيفطو كنديرو بوست. من بعد كما شفنا من قبل غتكون عندي الفونكسيون اللي هي success واللي كترتورني لي واحد الريسبونس. هاديك الريبونس هي اللي غادي يكون فيها يعني لي دوني اللي ولا لي كونتاكت ديالنا. فغادي نجي الاندكس. فديجا عندي انا في الاندكس راني داير هنا هاد الايد ريزولتا ولا ريزالتس اللي هي هادي هنايا. فداك الايد ريزالتس فانا كنظن بان كان عندي هذا مفتوح فتحت واحد اخر ماشي مشكل. قلنا بان عندي هنايا الايد ريزالتس. فهاد الايد هادي غنريكوبيري الديف اللي فيها غادي تعرض يعني لا طابل اللي فيها لي دوني. فاول حاجه غادي نريكوبيري
فهادو ربما هادو غادي نخرجهم حيت غادي نحتاجهم من بعد، يعني حيت دابا إلا بقاو لداخل غادي يبقاو يعني خدامين غير في الأد باتن، يعني غير منين كليكي على البوطون. فدابا خرجتهم باش نخدم فيهم يعني حتى في الموديفيكاسيون في لا سوبريسيون. غنزيد واحد الفاريابل نسميها ريزالتس اللي كتساوي لي دي ريزالتس، ولا بلا ما نزيدو حنا كاع هاد الفاريابل بلاش غنريكيبريوها يعني غير كيما العادة. فغادي نجي لهنايا غادي ندير يتري زالتس اللي هو لي ريزولتا. غادي نقولو بأننا نخدمو بالفونكسيون html ولا الميثود اللي ديجا شفناها، فقط غادي نزيد هاد الباكتيكس اللي كيمكنني من أنني نزيد ال html يعني في الوسط. فباش غادي نزيد هادشي غادي نرجع لهاد، لا ماشي هنايا، ولا غادي نديرو بالرمل PHP يعني غير حيت امات ما غاديش يخدم لي في. نزيد واحد الطابل اللي غنعطيها الكلاس اللي هي تيبل تيري ريسبونسيف، يعني باش تكون لا طابل ريسبونسيف. هادو دي كلاس ديال بوتستراب، فإلا ما كنتيش كتعرف بوتستراب شوف الدورة ديال المبتدئين ديال بوتستراب بوردرد ديال بوتستراب تيبل تيري هوفر. فهادو كلهم يعني دي كلاس ديال بوتستراب، فأنا ما كنزيدو حتى شي حاجة من عندنا. من بعد ملي ندير التيبل غادي ندير فيها واحد التهاد اللي هو الهيدر ديال لاباج. بعد عندي التار، من بعد التار فعندي تي اش ونضربها في 3 حيت عندي 3 ديال تي اش. عندي النو، عندي البرينون، وعندي تيليفون اللي هو التليفون. من بعد غادي نزيد الطيبادي، فالطيبادي فيها غادي تكون عندي الريبونس اللي غادي تجيني من الفيشي هذا get.php. فنعاود نرجع هنايا وغادي نزيد الطابل ديالي في الوسط، الطابل ديالي هنايا في الوسط. وهنا فقط غادي نجي وغادي ندير هكذا وغنافيشي الريسبونس. فالريبونس غادي تكون في البادي، الريبونس هي اللي غتجينا مع هاد get contact. فدابا شنو بقالي يعني نريكوبيري لي فيشي ديالي. فهنايا يعني غادي نجي نزيد الكونيكسيون مع لا باز دو دوني اللي هي هادي كونيكسيون هي زدناها. فغنديرو الركد ديالنا SQL. فدابا غادي غير نسيليكسيونيو select all from contact. ريكيبيرينا لي كونتاكت كاملين. من بعد الريزالتس غنديكلاري فاريابل ريزالت اللي غيكون فيها لي ريزولتا MySQL إيتيري كويري. غنعطيها الكون فيرغول SQL كونيكسيون أو SQL. من بعد غادي نتيستي if results يعني إلا كانت الريزولتا نيم تيري روز يعني إلا كانوا لي يعني إلا كانوا لي ريزولتا ولا لي كونتاكت لي جاوني كبر من صفر يعني راهم عندي لي كونتاكت. فغادي نخدم بوايل، غندير وايل رو إيكالا ريزالت. فهادشي راه ديجا شفناه في MySQL للمبتدئين. إلا مكنتيش كتعرف هادشي فعاود رجع لتما باش تعرفني شنو كندير. فهادش السوك كنريكوبيري لي دوني سو فورم ديال الراي. من بعد كندير ايكو، وفهاد الايكو هادي غادي في وسطها غادي نحددو يعني هادي هي الريبونس ديالنا اللي غادي تافيشا في الوسط ديال هداك البادي. فالريبونس غادي تكون على شكل يعني ديليني ولا يعني على شكل طائر. فغادي نخلي هنا الطائر، نجي نسيليكسيوني هادي وغادي نبدل قاع تي اش غنردهم تي دي. فدابا مني درنا هكذا نجيو لهنا نديرو رو
اللي هو رو. هذا الرو هي الفاريابل اللي راحنا مديكلارين هنايا، هي رو. ندير رو نو من بعد